تعالى بقى دلوقتي نبتدي نشتغل على الجزء العلوي من الواتش تاور. شيفت ايه نقاد كيوب في المكان ده كده، ونبتدي نظبط الكيوب بتاعنا من الليفت ومن الفرونت عشان نخليه في نص الواتش تاور بالظبط من فوق، وابتدي نعمل له سكيل على الواي، نرفعه جي زد شويه كده، يعني عايزين نخليه على السطح بالظبط بقدر الامكان. وممكن بعد كده كنترول ايه ابلاي سكيل، اديت مود على الفيسز، نبتدي نشد الفيس ده على الاكس لورا شويه، كنترول ار عشان نعمل لوب كات، كنترول بي عشان نعمل سيجمنت بالشكل ده، نقدر نمسك الفيس ده نعمل له اكسترود ونرجعه لورا شويه. واحنا على الاوبجكت مود اعتقد ان احنا محتاجين نشده شويه على الاكس لورا شويه. حاجه اخش على الايديت مود على الفيسز وامسك الفيس ده شيفت دي، رايت كليك عشان نلغي الحركه بتاعته، بي عشان افصله كاوبجكت لوحده، اس واي عشان اعمل له سكيل على الواي اخليه اعرض شويه، امسك الفيس ده اكسترود على الزد ارفعه لفوق شويه، وامسك كمان الفيس ده واعمل له اكسترود لبره كده. الفكره ان انا عايز اخلي البوكس اللي فوق ده يبقى اكبر من كل الاتجاهات من البوكس اللي تحت. امسك البوكس اللي تحت ده شيفت دي، رايت كليك الغي الحركه بتاعته، اتاكد بس ان هو بقى كوبي، وامسك الاوبجكت اللي فوق، البوكس اللي فوق انزله تحت شويه، امسك البوكس اللي تحت شيفت البوكس اللي فوق، وابتدي اعمل له بوليان كنترول ماينس، عشان لو دخلت على الايزيشن مود هتلاقي ان هو خصم البوكس اللي احنا عملنا منه كوبي بقى بالشكل ده. هابلاي الموديفاير وامسك الكتر ده احنا اتفقنا عليه قبل كده ام، وهنقله للكتر كوليكشن. ممكن ساعتها اقدر اشتغل عليه زي ما انا عايز، بس اعرضه كده شويه على الواي، وامسك من الايديت مود امسك الايدج ده ارجعه ده لورا شويه كده على الاكس، وامسك الفيس طلعه لقدام شويه عشان يغطي المكعب اللي تحتيه، وامسك الايدج ده ارجعه ورا شويه، والفيس ده نفس الكلام هشده لقدام شويه، واجي بعد كده امسك الفيس اللي تحت ده واعمل له اكسترود لتحت شويه عشان خاطر انا عايز الشكل ده يكمل معايا الديزاين اللي انا عايز اعمله. واجي هنا امسك الاوبجكت بتاعي، امسك الايدجز وابتدي اعمل لها بيفل. في الحاله ان ما يكون في سيجمنت واحد بس بنسميه تشامفر. امسك الايدج ده كنترول بي وحرك الويل كده عشان يديني اللفه اللي انا عايزها، يزود لي عدد السيجمنتس، كنترول اي ابلاي سكيل، واجي هنا انقل الكيرسر هنا شيفت اي اد سلندر. لما هقاد السلندر انا عايز اخليه يلف على السطح اللي تحتيه، فمنساش ان انا اعمل البروجكشن وابتدي كنترول جي واحركه، هتلاقيه لف على طول بقى بالشكل ده. سكيل على الاكس والواي والزد، اصغره شويه، انا عايز اعمل هنا فتحه مكان السلندر ده، عايز اتاكد ان السلندر ده في المكان المظبوط وان هو داخل لجوه شويه. ممكن ساعتها كنترول اي ابلاي سكيل وفي نفس الوقت شيد اوتو سموث، واخد منه كوبي شيفت دي الناحيه التانيه، همسك ده شيفت البوكس ده واعمل كنترول ماينس عشان اعمل بوليان، واخد الكاترز دي وانقلها على الكوليكشن. اخش على الايديت مود على الفيرتكس شيفت زد عشان اقدر اختار كل الفيرتكس، وممكن اقربهم من بعض شويه، اس واي عشان اقربهم من بعض شويه. هبتدي اخد مسمار من المسامير اللي احنا كنا عملناها قبل كده شيفت دي وانقله للبوكس الجديد اللي احنا عاملينه، واعمل له سكيل على الاكس والواي والزد، واجي من الفرونت فيو اظبط المكان بتاعه بالظبط، اخد منه كوبي شيفت دي على الواي، وممكن اعمل له ار زد 180 عشان يلف المسمار معايا ويبقى شكله صح. ممكن اخش على الاوبجكت اللي تحت ده واخش على الايديت مود على الفيسز، امسك الفيس ده شيفت دي رايت كليك بي سيلكشن عشان اعمل اوبجكت مختلف خالص، وامسك الاوبجكت ده جي زد ارفعه لفوق شويه. ممكن شيفت اس عشان اتاكد ان الاوريجن بوينت في النص بالظبط، امسك الفيس اكسترود لبره كده شويه، اوبجكت مود واعمل له سكيل على الاكس والواي، وبعدين اعمل له سكيل على الواي. انا عايز اخليه يبقى اصغر شويه خارج لبره شويه، وكمان عايز الفه ار اكس عشان يلف معايا بالشكل ده، وعايز انزله لتحت شويه
فعايز انزله على الزد، فهدوس جي زد زد عشان ينزل على اللوكال اكسس بتاعه. وانا ماسكه هدوس شيفت امسك الاوبجكت تاني، كنترول ماينس عشان اعمل بوليان وانقل الكتر زي ما احنا متعودين. كنترول ايه عشان ابلاي الموديفاير، وامسك الفيس ده اعمل له انست. اي اكسترود اخرجه لبره شويه، وامسك التو ايدجز دول كنترول بي اعمل لهم بيفل صغير كده شويه. كنترول ايه عشان ابلاي روتيشن والسكيل عشان ابقى ماشي مظبوط. رايت كليك شيد اوتو سموث، وامسك الفيس ده والفيس اللي تحت وابتدي اعمل لهم انست. بعد كده هدوس رايت كليك واخش على اللوب تول واعمل بريدج، فهيديني فجوه في النص كأن حاجه ممكن احط فيها كابل مثلا او حاجه. واحنا على الايديت مود هنختار الايدجز، ونختار الايدج ده والايدج ده والايدج ده جي اكس، نرجعه لورا شويه. نخش على الفيسز كنترول ار عشان نعمل لوب كات هنا كده. هنلاقي ان الايدجز معوجه، دوس اي هيعدل الايدجز بالشكل ده يخليها ستريت. على الفيسز هنختار الفيس ده اي انست، نظبط الانست بتاعنا كده بالشكل اللي احنا عايزينه. اي اكسترود لتحت شويه. ومن على الاوبجكت مود شيفت رايت كليك عشان ننقل ال 3 دي كيرسر هنا مثلا. شيفت اي اد سلندر، سكيل على الاكس والواي والزد لغايه لما يصغر. اس شيفت زد عشان نصغره على كل حاجه فيما عدا الزد، ونبتدي نختاره. ونختار شيفت الاوبجكت اللي تحتيه كنترول ماينس عشان نعمل بوليان، وكنترول اي ابلاي الكتر. شيفت رايت كليك انقل ال 3 دي كيرسر. شيفت اي اد بلان اعمل سكيل للبلان. كنترول اي ابلاي سكيل. وانا على الفيسز ابتدي امسك الفيس ده واعمل له اكسترود لفوق كده، واجي من الفرونت جي زد ارفع الايدج بتاعي ده لفوق كده شويه، وادوس هنا على السبين الاقي السبين نزلت على الزد. انا مش عايز زد، هدوس على الواي، انا عايز اعمل لفه حوالين المحور ده. لو مسكت البلس كده وابتديت اسحبها هيبتدي يظهر لي البوليجونز اللي احنا شايفينها. هبتدي اعدل السنتر الاكس والواي والزد، واعدل الانجل، واعدل الستبس بتاعتي لغايه لما اوصل للشكل اللي انا عايزه. السبين تول بتستخدم كتير جدا في الحاجات اللي بالشكل ده كده. انا شايف ان انا ادتني الشكل اللي انا عايزه، الكيرف بتاعها مظبوط. طيب دلوقتي انا عايز اعمل النص التاني بتاعها. طيب هعمل ايه؟ هدوس ايه اختار كل الفيسز، وبعدين شيفت دي عشان اعمل كوبي. رايت كليك الغي الحركه بتاعته، وعايز اعمل كوبي ادوس كنترول ام وبعدين ادوس الاكسس اللي بعديها، يبقى كنترول ام اكس هتديني الشكل ده. ممكن بقى ابتدي امسكه اقرب الجزء التاني ده، اقربه شويه كده، واجي اخش على الفيرتكس. شيفت زد عشان اخش على الواير فريم وامسك الفيرتكس دي كلها اقرب منها شويه. ام ميرج باي ديستانس، ممكن ازود الميرج ديستانس هيديني الاوبجكت بالشكل ده. رايت كليك شيد اوتو سموث، وابتدي اتاكد بس ان الاوريجن بوينت في النص. شيفت اس واغير الاوريجن بوينت وابتدي اظبطها كده. ممكن اعمل لها سكيل على الاكس شويه، انا كان المفروض ناخد بالنا من الحته دي اكتر من كده، بس مش مشكله نقدر نعدلها. واظبطه واجي من الفرونت. وممكن كمان يعني عايز احركه كده شويه، ممكن كمان اعتقد ان انا ممكن اعمل له كمان سكيل على الزد عشان احافظ على الشكل الاصلي اللي انا كنت عايز اعمله. جي زد وارفعه لفوق شويه. على الايديت مود على الفيسز هعمل كنترول ار وانزل الايدجز دي لتحت شويه. على الفيسز همسك كل الفيسز دي اعمل لها اكسترود، الغي الاكسترود برايت كليك الت اس عشان اعمل اكسترود along نورمالز، بس هي كبيره شويه. خلينا اعملها تاني كده، مش عايز اخليها تبقى داخله لجوه قوي. على الفيسز كنترول ار تاني وارفعها لفوق. كنترول بي اعمل بيفل، اخد كل الفيسز دي. شيفت دي رايت كليك بي عشان اعمل اوبجكت مختلف. اد موديفاير سوليديفاي، ازود الاوفست لبره شويه واخلي فيه ايفن ثيكنس عشان يبقى كله بنفس التخانه. واجي في نفس الوقت هنا على الفيسز كنترول ار اعمل لوب كات تاني، ومثلا انزله لتحت شويه. كنترول بي وارفعه لفوق. شيفت دي رايت كليك
بي عشان اعمل سيبريشن، واخد الاوبجكت ده واحط عليه سوليديفاي موديفاير تاني واخلي فيه نفس الكلام even thickness. يبقى عندي حاجة بالشكل ده. شيفت رايت كليك عشان ال 3 دي كيرسر هنا. شيفت ايه اد بلان، سكيل البلان دي شوية كده، عايز اصغرها خالص. كنترول ايه ابلاي سكيل، على الايديت مود فيسز اعمل اكسترود بسيط، واجي من الفرونت انزلها لتحت شوية. انا عايز اعمل فتحات صغيرة كده في الحتة دي. جي واي عشان اطلعها لبره شوية، مش عايز يبقى الفتحة عميقة لجوه داخلة لجوه قوي. اظبطها كده على الواي. وممكن اعمل نفس الطريقة، ممكن احط ميرور، بس المرة دي خلينا بدل الميرور ناخدها من الايديت مود، نشوف طريقة تانية. نمسك الفيسز كلها ونعمل شيفت دي ونرفعها حاجة صغيرة كده. شيفت ار بقى عشان نكرر اخر امر احنا عملناه، ونيجي على الاوبجكت. شيفت نمسك الاوبجكت اللي وراه، كنترول ماينس عشان نعمل بوليان، وننقل ده بالام للكاترز. ونيجي هنا ممكن نعمل ابلاي للموديفاير عشان يدينا الفتحات اللي احنا شايفينها بالشكل ده. نمسك الايدجز دي كلها ونعمل لها كنترول بي، سيجمنت واحد كفايه عشان بس نخلي فيها حافه كده شكلها ظريف. كنترول ار لوب كات، كنترول بي نعمل بيفل. نمسك الفيس ده ونعمل له انست اكسترود لجوه شويه، يعني نخشش لجوه قوي. ونيجي هنا كمان نعمل كنترول ار كنترول بي بيفل. والمره دي بقى هنمسك الفيسز دي ونعمل لها اكسترود. رايت كليك نلغي الاكسترود، الت اس عشان نعمل اكسترود along النورمالز، نديله شكل كده مختلف. هنعمل نفس الكلام من الناحية التانية، كنترول ار كنترول بي، ناخد الفيسز دي كلها نعمل لها اكسترود، نلغي الاكسترود، الت اس تخش لجوه شوية يدينا الشكل ده. شوية اشكال بنعملها بتدي تفاصيل زيادة للاوبجكت بتاعنا، بيخلي الدنيا شكلها كويس. عايزين نعمل هنا بقى حاجة زي صامولة او حاجة زي كده، هنقاد سلندر في المكان ده، نعمل له سكيل على الزد. ما تنساش تعمل ابلاي للسكيل، مهم قوي. وتيجي هنا بقى من على الفيس بروجكت الاين روتيشن والسنتر، عشان لما تمسك ده جي كنترول يبتدي يلف على الفيس بالظبط، بدل ما تقعد تلف وتعمل روتيشن وحاجات زي كده. هتسحبه على الواي شويه، لسه عايز تعمل له سكيل على الواي يصغر اصغر شويه. ندخله جوه شويه كده، ونمسك الفيسز الاول. ما ننساش نعمل ابلاي سكيل. نمسك الفيس ده انست اكسترود لبره، انست تاني اكسترود لجوه، المره دي انست اكسترود لبره. ونيجي نمسك الايدجز دي بالالت، شيفت الت شيفت الت شيفت الت، نختار الايدجز دي كلها وندوس كنترول بي، نعمل لها تشامفر كده خفيف. يمكن محتاجين ان احنا نعمل نشد دي لبره شويه، ونعمل انست كمان مره، ونمسك الايدج ده، والمره دي هنعمل له بيفل بس هنزود فيه عدد السيجمنتس. هنا عندنا الشيدنج مش مظبوط قوي. طيب لو عايزين نعدله ونخليه شكله احلى من كده ممكن نعمل ايه؟ خلينا نخش على الفيسز ونمسك الفيس ده نعمل له انست، وندوس اكس ونشيل الفيسز دي خالص، ونخش على الايدجز نمسك الايدجز دي كلها، كنترول اف جريد فيل، ونيجي نمسك الايدجز دي هنا كمان كنترول بي، وهناخد نفس الصامولة اللي احنا عملناها دي هناخدها تاني. نيجي نبتدي نحط هنا بقى بيفل، والبيفل ده هنخش على الجيومتري هنلغي الكلامب، هيضرب مننا خالص، عايزين نعدله مانيوال، نظبط الاماونت بتاعه. البيفل بيدي شكل ظريف جدا وبيجراب اللايت حوالين الايدجز، فبيدي شكل كويس. هنعمل كوبي للموديفاير ده على كل الاوبجكتس اللي احنا شايفينها دي، حتى لو جيت قربت هنا هتلاقي الشكل بقى مختلف وواضح اكتر نتيجة وجود البيفل ده، ونعدل فيه الارقام بتاعتنا زي ما احنا عايزين. وامسك الاوبجكت ده دلوقتي واخش على موديفاير واد ميرور موديفاير. الميرور المره دي هنعمله بالاي دروبر، وهنختار البوكس اللي في النص ده يكون هو السنتر او الاوريجين بتاعت الميرور.
هغير الاكسس بتاعت الميرور خليها على الواي. كده بقى عندي اوبجكت وليه الميرور بتاعه. طيب انا لو انا عايز اعمل تعديل عليه مش هعرف لان هو ميرور مش اوبجكت حقيقي. طيب هعمل ايه؟ لازم في الاول ان انا اعمل ابلاي للميرور، كنترول ايه ابلاي للميرور، واخش على الايديت مود على الفيسز وامسك الفيس ده اختارهم كلهم وادوس بي عشان اخليه اوبجكت منفصل تماما. بالتالي انا دلوقتي اقدر اشتغل عليه. يبقى انا خدت نفس الشكل وهشتغل عليه بطريقه تانية. همسك الايدج ده اعمل له بيفل اكسترود للفيسز لجوه شويه. نفس الكلام امسك الايدجز كنترول بي وامسك الفيسز اعمل لها اكسترود، الغي الاكسترود الت اس وادخل الفيسز دي لجوه شويه، وامسك ده كمان اكسترود الت اس ادخله لجوه شويه. بالتالي انا بقى عندي شكل مختلف تماما عن الشكل القداماني من غير ما اعمل مجهود كبير. شيفت رايت كليك عشان ننقل ال 3 دي كيرسر هنا، شيفت اي اد كيوب، نعمل سكيل للكيوب على الاكس والواي والزد. عايزين نعمل هنا كونتينر في المساحة دي. بنكمل الديزاين بتاعنا، نخش على الايديت مود ونمسك الفيسز، نمسك الفيس ده ننزله كده تحت شوية، نمسك الادجز كنترول بي عشان نعمل بيفل، ممكن نزود السيجمنتس كنترول ار عشان نعمل لوب كات، كنترول بي ونخلي السيجمنتس 1 سيجمنتس بس عشان خاطر نقدر ناخد الفيسز اللي على الرينج ده والرينج ده ونقدر نعمل لهم اكسترود، نلغي الاكسترود الت اس اكسترود along نورمالز، يبقى عندنا حاجه بالشكل ده. شيفت رايت كليك شيد اوتو سموث، edit مود فيسز، واجي اختار الفيسز دي كلها، شيفت دي عشان اعمل كوبي، بي عشان افصل الاوبجكت ده خالص، واخش على الايديت مود على الاوبجكت الجديد وابتدي امسك الفيسز دي كلها اي اكسترود على الزد، وابتدي امسك الفيس ده لوحده كنترول امسك الفيس ده كمان، بيجيب لي كل الفيسز الان بتوين دول، واقدر امسك الفيسز دي كلها وادلتها، وده اللي انا محتاجه. واجي هنا اعمل لوب كات وهنا كمان لوب كات، وممكن امسك الايدجز دي والايدجز اللي الناحيه التانيه وابتدي اقربها بس على الاكس جي اكس عشان اقربها من الطرف شويه، وابتدي اقفل امسك بس الاول امسك التو فيسز دول رايت كليك لوب تول واعمل بريدج، وابتدي امسك بقى الايدجز دي و ابيلد فيس. واحيانا ممكن تلاقي ان الفيسز هنا موجوده بس مقلوبه، فانت محتاج تعمل ايه؟ محتاج ان انت تختار الفيسز دي كلها شيفت ان عشان تعدل النورمالز بتاعتها. كده بقى عندي اوبجكت منفصل تماما اقدر ابتدي اشتغل عليه زي ما انا عايز. همسك الفيسز دي كلها واعمل لها اكسترود برضو، واجي هنا في الحته اللي فوق دي هعمل لوب كات كنترول ار هنا كنترول ار هنا واسيبهم في النص بالظبط، وممكن امسك الاثنين مع بعض كنترول بي اعمل بيفل عشان يبقى عندي فيس في النص نفس المسافه، كنترول ار هنا كمان عايز اقسمهم، وامسك الفيس ده والفيس ده واقول له رايت كليك لوب تول بريدج عشان يديني الشكل ده. ممكن امسك التو ايدجز دول واعمل لهم سكيل على الواي عشان يديني الشكل اللي انا محتاجه ده. ممكن بعد كده امسك ده واقول له رايت كليك شيد اوتو سموث وامسك الاوبجكت ده شيفت اس عشان اتاكد ان الاوريجن موجود في نص الجيومتري. شيفت رايت كليك انقل ال 3 دي كيرسر هنا، شيفت اي اد بلان، عايز اعمل سكيل للبلان واظبط المكان بتاعها ما بين التو بارز اللي موجودين دول، ارفعها لفوق شويه، واجي بعد كده اخش على الفيسز ده كله فيس واحد، اخش رايت كليك سب ديفايد عشان يعمل لي اكتر من فيس، شيفت ار عشان اكرر العمليه فيديني عدد فيسز كبير. اختار الفيسز دي كلها واعمل لها لوب سيركل، رايت كليك لوب تول سيركل، واخد الفيسز دي كلها امسحها. بعد كده همسك كل الفيسز التانية وابتدي اعمل لها اكسترود عشان تديني السمك ده بالشكل اللي احنا شايفينه. اجي في النص هنا هعمل لوب كات 3 سيجمنتس مثلا او 3 كاتس، واجي امسك الايدجز اللي فوق دي كلها اللي على الحافه وابتدي اعمل لها بيفل. عايز اعمل لها بيفل 1 سيجمنت، خلينا نتفق على ان بيفل 1 سيجمنت نسميه تشامفر لان هو سيجمنت واحد بس حافه. واجي بعد كده ممكن اعمل سيمترايز على الزد عشان يبقى فوق زي تحت بالظبط، وابتدي اخد الفيسز، عايز اختار فيسز تكون في النص بالظبط
واختارهم واعمل اكسترود الت اس عشان ادخله لجوه شويه، وامسك الايدجز اللي حواليها تفاصيل كتير، تفاصيل صغيره مش هتبان كلها، ولكن في الاخر بتدي احساس عام بان الحاجه اشتغلنا عليها كتير. عايز اختار الفيسز دي والفيسز دي عشان انا عايز اعمل هاندل واصله كده هطلع منها الناحيه التانيه وصلات تمسك في البارز نفسها. واجي هنا عند الاوبجكت عايز اعمل له ميرور، فانا بستخدم المش ماشين تول. انت ممكن تستخدم موديفاير ميرور عادي جدا، وبعدين تابلاي الموديفاير ده مهم قوي، وتيجي من الفرونت وابتدي ارفع ده لفوق شويه في المكان اللي انا شايفه ممكن يكون مميز بالنسبه لي، واختار الفيسز دي والفيسز دي وابتدي اعمل لها اكسترود عشان خاطر تربط بالكونتينر اللي كنا عملناه قبل كده. اتاكد ان كل حاجه ماشيه معايا مظبوط، مفيش حاجه انا مش شايفها فيها غلط او حاجه. ممكن بقى ساعتها هنا ابتدي اعدل التوبولوجي شويه. لما بلاقي ايدج كده شايفه ان هو زياده، كنترول اكس عشان اعمل ديزولف للايدجز اللي انا شايفها زياده عشان ما تعكسنيش واحنا بنعمل تكتشرنج او ماتيريال فيما بعد. اخش على الايزوليشن مود، ومن الفرونت فيو او من السايد فيو ممكن تبتدي تستخدم النايف كي اي سي عشان يقطع كل اللي هو شايفه في سكته واللي مش شايفه. اجي هنا بس اعدل ده برضو اشيله، واجي اختار الفيسز دي، الفيس ده مع الفيس ده، واعمل له اكسترود برضو عشان انا عايز اربطه بالبار من الناحية دي. ممكن كمان امسك الايدجز دي وابتدي بقى المرة دي مش هعمل لها شامفر، انا عايز اعمل لها بيفل، فمعنى كده ان انا هزود عدد السيجمنت، كنترول بي وازود عدد السيجمنتس عشان يطلع شكله يعني مختلف شوية. ممكن الفيسز دي لما بلاقي فيها بعجرة كده ممكن بمنتهى البساطة تمسك الادجز الزيادة وتعمل لها ديزولف، واجي هنا اعمل سيمتري، اتأكد ان السيمتري على الواي، يبقى انا كده قدرت اعمل الشكل بتاعي ده. يتبقى هنا بقى حتة مهمة جدا، انا شايفه مرفوع شوية، انا عايز ابتدي اخلي الاوريجن بوينت بتاعته تبقى موجودة في اخر حتة فيه، فاخش على الفيرتكس، الاوريجن بوينت في النص اهي، عايز ابتدي اخش على الفيرتكس واختار الفيرتكس دي واقول له شيفت اس اوبجكت اوريجن تو فيرتكس، وامسك الاوبجكت كنترول ايه ابلاي روتيشن اند سكيل المره دي. وبعدين دلوقتي كده ابتدي امسك الاوبجكت ده واعمل له روتيشن على الواي عشان ينزل معايا لتحت شويه كده، اظبط المكان بتاعه على قد ما اقدر على الاكس والواي والزد والروتيشن عشان يديني الشكل اللي انا عايزه، الميل اللي انا كنت عايزها، واتاكد من ان الشكل مناسب بالنسبه لي في من كل الزوايا بالشكل ده. واجي هنا انقل ال 3 دي كيرسر هنا شيفت ايه اد كيوب، عايز اعمل هنا كده حاجه زي مجرى كده او حاجه، هظبط السكيل بتاعها على الاكس والواي، وممكن ابتدي ابلاي سكيل، اهم حاجه كنترول اي ابلاي سكيل، واخش على الايديت مود وامسك الفيس واشده لبره شويه مثلا حاجه لغايه هنا مثلا، اخش على الايدجز واعمل بيفل صغير كده، خلينا نسميه شامفر بقى، وبعدين من على الفيسز هعمل لوب كات، واجي هنا امسك الفيسز دي اكسترود الت اس عشان تعمل اكسترود الونج النورمالز، واديها كده ايه كأن في شفة كده صغيرة، وفي نفس الوقت هقدر اخد الفيس ده شيفت دي بي سيلكشن عشان اقدر استخدمه مرة تانية بشكل مختلف. اتأكد ان الاوريجن بوينت موجودة على الجيومتري، ابلاي سكيل، اخش على الايدج مود وامسك الايدج ده كده واشده لورا شوية، وامسك الاوبجكت كله واطلعه على الاكس شوية كده واعمل له سكيل. انا عايز اعمل هنا مساحة تانية اصغر من المساحة اللي تحتيها، واخش على الفيسز امسك الفيس ده ارفعه لفوق، ايدجز كنترول بي عشان اعمل تشامفر، ممكن
جي واي كده الناحية دي شوية، وابتدي انقل ال 3D كيرسر هنا وابتدي اعمل بلان. الفكرة ان انا عايز اعمل هنا شريحة، عايز استخدمها في ان انا اعمل بوليان. فهظبط الشريحة بتاعتي دي، البلان بتاعتي دي اظبطها على الاكس والواي والزد واعمل لها اكسترود واعمل لها سكيل واتاكد ان الاوريجن بوينت موجودة في النص بالظبط، واعمل ابلاي للسكيل. نعيد الكلام ده كتير قوي عشان ده مهم. وابتدي اعمل لها سكيل على الزد عشان اتاكد ان هي هتطلعه كله مظبوط. اظبطها كده في النص بتاعها بالظبط، وامسك الاوبجكت تاني كنترول ماينس عشان اعمل بوليان، وانقل الكاتر ده للكوليكشن اللي احنا متعودين عليه. فبقى عندي حاجه بالشكل ده. طيب دلوقتي انا هنا عايز اعمل كات هنا كده. دلوقتي لو حاولت اعمل كنترول ار مش هيلف مظبوط. طب هاجي اعمل ايه؟ اتاكد من المكان بتاعي بس اللي انا عايز اعمله كده، واجي من الجنب وادوس كي اي سي عشان استخدم النايف واشد كده مره واحده انتر، فعمل لي الكات بتاعي مظبوط. كنترول بي عشان اخليه عايز اعمل بيفل كده، يبقى عندي فيسز هنا، وامسك الفيسز دي كلها شيفت دي، اعمل كوبي بي سيلكشن، وامسك ده افصله خالص واحط عليه موديفاير سوليديفاي ايفن ثيكنس عشان يبقى عندي حاجه زي الحلقه بالشكل ده. ممكن ساعتها اخد من ده كوبي الناحية التانية لغاية لما يبقى عندنا الشكل النهائي بالشكل ده. ممكن بقى نبتدي هنا نمسك العمود ده كده، ونبتدي ناخد من على الإيديت مود، ناخد التو ايدجز دول ونحركه شوية جي واي، ونمسك الفيس ده اكسترود لفوق شوية. عايزين نعمل هنا عمود، ونيجي هنا كنترول ار كنترول بي، ونمسك الفيسز دي اكسترود الت اس، ونيجي نمسك الايدجز دي، مش عايزين اللي في النص ده، الايدجز اللي فوق والايدجز اللي تحت، كنترول بي، ونعمل لها بيفل صغير كده عشان يجراب اللايت. دايما بنحب نخلي الحاجة ما تبقاش حادة قوي. ونيجي هنا نمسك الفيس ده، محتاجين ان احنا نشده لفوق شوية جي زد، وبعدين عايزين بقى ننقل شيفت رايت كليك، ننقل ال 3 دي كيرسر هنا، شيفت ايه ناد سلندر، ونعمل سكيل للسلندر هنا. عايزين نعمل هنا العمود ده عايزينه يشيل سلندر ونعمل عليه شوية تفاصيل زيادة. محتاجين ان احنا جي اكس نطلعه لقدام شوية ونظبط المساحات بتاعتنا عشان ما يبقاش في حاجة لازقة في حاجة تانية. نبتدي نعدل ده كده ونخش على الايديت مود جي اكس، نقرب ده كده شوية نطوله شوية، بيبقى عندنا بالشكل ده، شكله ملائم جدا. السلندر ده كنترول اي ابلاي سكيل شيد اوتو سموث، ونمسك الايدج ده ونعمل له كنترول بي، وده كمان نعمل له كنترول بي ونزود السيجمنتس. يعني بنعمل تشكيل، اعمل التشكيل اللي انت عايزه. ونمسك الايدج ده كنترول بي، نمسك الفيس انسert اكسترود على الزد، نمسك الايدج ده كمان مرة نعمل له بيفل، نخليها تشامفر 1 سيجمنت احسن. كنترول بلس عشان نختار كل الفيسز دي، وجي زد عشان نكبرها شوية نطولها شوية. نمسك الفيس اللي تحت انست اكسترود انست اكسترود لفوق شوية، يبقى عندنا المنظر بالشكل ده. شيد اوتو سموث ونتأكد ان احنا السكيل بتاعنا مظبوط. ونيجي هنا ناد بلان، وتعالى نبص مع بعض هنعمل ايه هنا. نمسك البلان ده نعمل له سكيل ونظبط، انا مش عايزه يبقى داخل جوه السلندر قوي. وعلى الايديت مود هنمسك الفيس نعمل له اكسترود، وناخد ده ننزله جي زد، ونبتدي نعمل له ابلاي سكيل مهم قوي، وناد اري موديفاير، ونخلي الموديفاير نوسع شويه كده، ونزود زي ما احنا عايزين عدد الكاونتس بتاعه الاري. كنترول ماينس عشان نعمل بولي، بس انا شايف ان هو تخين شويه. تعالى نيجي هنا في الايديت مود ونمسك الفيس ده ننزله لتحت شويه، ونرجع تاني نبص على الموديفاير، وممكن ساعتها كنترول ماينس يدينا الشكل ده. ممكن اخش ساعتها على الكاتر ده وازود عدد الكاونتس زي ما انا عايز، يدينا شكل كده كأن في فراغات كده
اعتقد ان هو ممكن يكون شكله كويس. ونيجي هنا نابلاي الموديفاير ونعمل هنا كنترول ار، نخش على الفيرتكس. في هنا في حاجة مش متكملة، محتاجين ان احنا نظبطهم مع بعض. سكيل على الزد عشان هما الاتنين العدد الفيرتكس دي كلهم يبقوا على نفس المستوى، ونمسك الفيرتكس دي ودي ونبتدي نعمل لهم جي عشان يلحموا مع بعض. كنترول بي عشان اخلق فيسز في النص، واخش على الفيسز امسك الفيسز دي، عايز اخد بس عدد صح يمين وشمال. نعمل اكسترود الاول ندخله لجوه، انست اكسترود على الزد، يطلع عندي الشكل ده شيد اوتو سموث. وممكن ازود عليه بيفل واظبط البيفل عشان البيفل بيدي شكل كويس كده زي ما احنا شايفين كده. احنا عملنا العمود وعملنا السلندر، تقدر تقول عليها مدخنه او حاجه زي كده. ممكن ابتدي اظبط فيها شويه، امسك الايدجز دي كلها بعد ما امسح الفيسز واقول له جريد فيل، واظبط عدد الجريدز هنا عشان يبقى كل حاجه ماشيه معايا مظبوط بالشكل ده. وهنا على السلندر الت كليك عشان اختار الفيسز دي كلها واعمل لها اكسترود، واجي على الايدجز الت اختار الايدجز اللي فوق واللي تحت واعمل لهم كنترول بي، حاجه صغيره جدا عشان بس يدي الشكل الحافه دي كده. واجي عند الاوبجكت البوكس اللي ورا ده ابتدي اظبط الموديفاير بتاعه، كنا حاطين بيفل، نظبط البيفل ونظبط السيجمنتس يدينا شكل كويس كده. ممكن ساعتها بقى ابتدي انقل الموديفاير ده للاوبجكت اللي فوق، اختار الاوبجكت اللي معلهوش الموديفاير وبعدين الاوبجكت اللي عليه الموديفاير، كنترول سي كوبي موديفاير، شيفت رايت كليك نقل ال 3 دي كيرسر هنا، شيفت اي اد بلان، نعمل سكيل للبلان بالشكل ده، كنترول اي ابلاي سكيل، على الايديت مود نمسك الفيس نعمل له اكسترود لفوق كده، وعلى الايدج مود كنترول الت عشان نختار كل الايدجز دي داير ما يدور، كنترول ار ونحرك الويل عشان نعمل كذا سيكشن بالشكل ده زي ما احنا عايزين، يعني 5 6، ونمسك الفيسز دي بالشكل ده ونعمل لها اكسترود، وعايزين نعمل لها سكيل. لما بعمل سكيل انا دلوقتي على الميديان بوينت لازم اغيرها للانديفيديوال بوينت عشان كل واحد من الفيسز دي يتعمل له سكيل على البوينت بتاعته. وهنعمل انست واكسترود لجوه، ونمسك الفيس ده شيفت دي بي عشان نفصله خالص، ونمسك الفيرتكس بتاعته ونشدها كده شويه. وعلى الاوبجكت مود ممكن نحرك الاوبجكت الجديد ده كله كده يبقى جاي في النص، مش لازم يكون بالظبط. على الايديت مود نمسك الفيس اكسترود انست، ممكن نمسك ده كمان ونعمل له اكسترود لتحت شويه. ومن الفرونت شيفت زد عشان اخش على الاكس راي، استخدم النايف تول كي اي سي عشان اقطع 2 ايدجز هنا يقطعوا الاوبجكت كله على بعضه. وعلى الفيس مود اقدر امسك الفيس ده واعمل له اكسترود على الزد لتحت كده، واعمل كنترول ار لوك كات هنا وامسك الفيس ده واعمل له اكسترود الناحيه دي كده كمان شويه. ومن على الايدجز اقدر امسك الايدج ده واعمل له بيفل كنترول بي وازود عدد السيجمنتس، وهنا كمان كنترول بي وازود عدد السيجمنتس. عايز اعمل لفه كده في المناطق دي نفس الطريقه، شيد اوتو سموث يبقى عندي بالشكل ده. شيفت رايت كليك شيفت اي اد سلندر، والسلندر ده هعمل له سكيل، عايزه يبقى حجمه مناسب. عايز اعمل هنا عمود رفيع شويه كده على شكل كون، احركه كده عشان يبقى في النص بالظبط على البليت. اس شيفت زد عشان اعمل له سكيل على الاكس والواي بس. واجي من على الايديت مود جي زد ارفع الايدجز دي كلها لفوق، وامسك الايدجز اللي تحت واعمل لها سكيل عشان تديني الشكل بتاع الكون. ابص عليه كده يعني تمام مش وحش. هعمل انست هنا بس كده، تهيألي ان انا محتاج ان انا اصغرها شوية، هي هتبقى بعيدة قوي وعالية جدا، فخلينا نصغرها شوية. نمسك الايدجز دي كلها سكيل بالشكل ده، بيبقى عندي
الكون شكله كده.